أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من قناة متع عقلك. يمكنك اليوم أن تجد سوقا مفتوحة تبيع أي شيء في العالم حرفيا، بداية من الأشياء العجيبة والغريبة والأكثر ندرة حول العالم، وحتى تلك السوائل المستخلصة من الحيوانات. هل كنت تعرف أنها تعد الأغلى سعرا حول العالم؟ حسنا، تابعونا في هذا الفيديو لتتعرفوا على أغلى السوائل الحيوانية في العالم. لبن الحمار سعره 231 دولار للجالون. قد يبدو الحمار حيوانا بلا أهمية بالنسبة إليكم، ولكنه بالطبع من أهم الحيوانات بالنسبة لبعض المشاهير من أمثال نابليون وبابا الفاتيكان فرانسيس، الذين اعتادوا أن يشربوا لبن الحمار. وميزة هذا اللبن بالذات أنه قليل الدسم، كما أن نسبة الفيتامينات الموجودة فيه عالية، كما أن هذا اللبن قادر على علاج بعض الأمراض الجلدية مثل الصدفية ومرض الأكزيما. وسبب ارتفاع سعر لبن الحمار عن سعر لبن الجاموس أو الماعز هو أن الحمار لا ينتج نفس كمية اللبن التي تنتجها الأبقار أو الماعز، وربما يبلغ سعر كيلو الجبن من نفس المنتج حوالي 1000 دولار. وربما يرجع سبب ارتفاع سعر كيلو الجبن هو أن إنتاج الجبن يحتاج إلى 25 لتر من لبن الحمار. تشتهر بعض المناطق فقط في صربيا بصنع الجبن من لبن الحمار، ويقال أن كليوباترا الملكة المصرية القديمة كانت تستحم دوما بلبن الحمار بدلا من الماء، حتى أن البعض يرجح أن اعتمادها على لبن الحمار هو السبب الخفي وراء جمالها الباهر. لعاب طيور سويفتليت 38 ألف دولار للجالون. يرجع السعر العالي جدا للعاب الطيور في دول جنوب شرق آسيا لتصاعد الطلب على شوربة لعاب الطيور التي يأكلها الملايين في فيتنام، الصين، وإندونيسيا وغيرها من الدول. وتعيش طيور سويفتليت في الكهوف في الجزر المنعزلة، وتقوم ببناء أعشاش هناك من طعامها غير المهضوم ومن لعابها. ويقوم بعض الصيادين المحترفين بتسلق جبال للوصول إلى كهوف هذه الطيور وأخذ أعشاشها تلك لبيعها في أسواق دول جنوب شرق آسيا ليتم تقديمها في أطباق شوربة مميزة. دم سرطان حدوة الحصان 60 ألف دولار للجالون. تعود سلالة سرطان حدوة الحصان إلى عصور ما قبل التاريخ، حيث تغيرت بنيته البيولوجية الحيوانية قبل 450 عاما مضت. ويتميز دم هذا الحيوان القديم بلونه الأزرق بسبب زيادة نسبة عنصر النحاس فيه. كما يتميز هذا الدم بأنه يتمتع بعناصر مناعية تقوم بمهاجمة البكتيريا وعزلها بعمل طبقة من الجل حولها. بعدها تبدأ الدماء بالتخثر وتقاوم البكتيريا بنشاط، ويتم اصطياد 500 ألف سرطان من هذا النوع سنويا من أجل استخلاص دمائهم للمساهمة في الأبحاث الطبية التي في حاجة إلى تزويد أدويتها بمثل هذه المناعة الطبيعية القوية في كل عام. يتم استخلاص الدماء من سرطان حدوة الحصان ويتم إعادته إلى البحر بسلام، حيث يعيش حياته الطبيعية وكأن شيئا لم يكن. حتى أن منظمة الصحة وسلامة الغذاء الأمريكية تشدد على أهمية اختبار فاعلية أي دواء جديد على هذا المنتج. مرارة الدب 90 ألف دولار للجالون. وفقا للأساطير الصينية القديمة، لدى مرارة الدب القدرة على الشفاء من مختلف الأمراض المستعصية كالصرع أو السرطان. وعلى الرغم من عدم وجود أي أدلة علمية تؤكد ذلك، إلا أن ذلك لم يوقف صائدي الدببة في الصين وفيتنام عن مطاردة هذه الحيوانات الضخمة وحشرها في صناديق صغيرة وتخديرها لاستخلاص مرارتها، فيما لا تزال هذه الحيوانات على قيد الحياة. وعلى الرغم من قسوة وعدم نظامية هذه الممارسات التي تتم دون أي إحصائيات منظمة أو حتى مراعاة لقواعد الصحة والسلامة، فإن هذه الانتهاكات تزيد ضد الحيوانات وتتركها في ألم رهيب. سم ثعبان الكوبرا 153 ألف دولار للجالون. يعتبر ثعبان الكوبرا من أكثر الحيوانات المميتة على وجه الأرض وأكثرها خطورة، حيث تحتوي دماء هذا الحيوان على سموم تسبب فشلا في الجهاز التنفسي للضحية، مما يؤدي إلى الوفاة الفورية، بحيث يمكن للثعبان ملك الكوبرا البالغ أن يهاجم ومن ثم يقتل فيلا بالغا في 3 ساعات على الأكثر. أما بالنسبة للإنسان فسم الكوبرا يقتله في دقائق معدودة. والسبب الخفي الذي يجعل الناس يحاولون اصطياد ملك الكوبرا السام من أجل الحصول على سمه هو للمساهمة في الأبحاث الطبية، حيث يعمل سم ملك الكوبرا بطريقة غريبة داخل الجسم. فعلى مر سنوات عديدة استطاع سم ملك الكوبرا
بأن يطور نوعا معينا من السموم تقوم بمهاجمة جزيئات نشطة معينة في الدم. يبدو أن هذه الجزيئات هي التي يحاول الطب الحديث أن يسيطر عليها، ولهذا تحاول الأبحاث الطبية أن تحول السم القاتل إلى دواء شاف يمكنه أن يساعد الكثيرين في محاربة والقضاء على الأمراض المستعصية. وقد أقرت منظمة الصحة والغذاء الفيدرالية بعض أنواع من سموم الحيوانات التي أثبتت فاعليتها في تطوير أدوية علاج أمراض ارتفاع ضغط الدم وبعض أمراض القلب، وكذلك في علاج مرض السكر المزمن. مني الثور 450 ألف دولار للجالون. يتزايد الطلب لدى مزارع الماشية على أنواع أكبر من الماشية تكون أقوى وتقوم بإنتاج كمية أكبر من المني، ويمكن أن نقدر أن كمية صغيرة من مني الثور ب60 ألف دولار، وكلما كانت الصحة البدنية للثور جيدة كلما كان ذلك أفضل. ولكن الأمر لا يخلو طبعا من الانتهاكات، حيث هاجمت مجموعة من الشباب مزرعة في ولاية مينيسوتا الأمريكية في عام 2015، وقاموا بجمع كمية من الحيوانات المنوية للثيران تقدر بحوالي 60 ألف دولار وفروا بها. منيو أحصنة السباق 6 مليون دولار للجالون. يحاول متعهدي السباق هنا الحصول على أسرع حصان في العالم، حيث تعد رياضة السباق من أشهر وأكثر الرياضات المفضلة لدى الملوك والملكات والكثير من الأبرياء حول العالم. ويمكن لمالكي حصان ما أن يحصلوا على مبالغ طائلة مقابل ساعة واحدة للحصان مع فرسه الأنثى. فأحد أشهر وأسرع الأحصنة البريطانية المعروفة في التاريخ والذي يسمى سي ذا ستار تم بيع المني خاصته بحوالي 125 مليون دولار، وبينما يتم تأخير الساعة الواحدة له بحوالي 95 ألف دولار من أجل قضاء وقت مع أنثى أخرى لإنتاج سلالة جديدة من أفضل أحصنة السباق في العالم. سم العقرب 39 مليون دولار للجالون. يعتبر سم العقرب مشابها لسم ملك الكوبرا من حيث زيادة الطلب عليه من أجل الأبحاث والدراسات الطبية المختلفة، حيث يأمل الأطباء أن السم الذي يحصلون عليه من هذه الكائنات السامة يعمل على تطوير دواء شاف من مرض السرطان، أو أنه يعمل على أقل تقدير كواق من مختلف أنواع الألم، حيث يأمل الأطباء إلى استخدام سم العقرب أثناء العمليات الجراحية كنوع من التخدير الموضعي للأورام مثلا. ولكن يبقى هنا السؤال: لماذا يبلغ سعر سم العقرب أكثر 250 مرة من سعر سم ملك الكوبرا؟ هناك سببين رئيسيين لهذا الاختلاف، حيث يتم استخراج سم العقرب باستخدام اليدين المجردتين، وكل ما يمكن الحصول عليه من العقرب في المرة الواحدة هو 2 مليلتر من السم فقط. ولهذا فمن أجل الحصول على جالون من السم سوف تضطر إلى استخلاص السم من العقرب 2,640,000 مرة، أو أن تقوم بصيد نفس العدد من العقارب واستخلاص السم منها.